اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من سلسله حلقات اشتري ده ولا ده من ضرب كلبك مصر. ولا ده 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 ولا ده. ده ولا ده حلقات بتقوم على المقارنه بين الكلبين، واللي هتساعدك في التعرف على ميزات وعيوب الكلبين من خلال المقارنه ما بينهم، واللي هيتم حسابها بمجموع النجوم بين الكلبين. المقارنه هنا مش لتمييز او لتفضيل كلب عن كلب، المقارنه هنا غرضها حصولك على كلب متوافق معاك بناء على احتياجاتك. لو عندكم اي مقترحات او اضافات تحبوا نضيفها لكم للمقارنه، سيبوا كومنت تحت الفيديو او ابعتوا لنا على صفحتنا على فيسبوك صفحه ترين يور دوج ايجيبت، ونوعدكم اننا هنهتم بيهم كلهم. ما تنسوش تعملوا لايك على الفيديو عشان نقدم لكم معلومات اكتر، وكمان ما تنسوش تكتبوا مقترحاتكم للكلاب اللي تحبوا يكون المقارنه ما بينهم الحلقه اللي جايه. وكمان ما تنسوش قبل ما تكملوا الفيديو تعملوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس عشان تكونوا من اوائل الناس اللي بتتفرج على فيديوهاتنا اول باول. التحدي النهارده ما بين كلبين من اهم كلاب الحراسه بين الكلاب. التحدي النهارده ما بين كلب الروتوايلر وكلب المالينو. الطول، الوزن، الألوان. بيأتي كلب الروتوايلر ب3 درجات محددة، الغالب فيهم بيكون الأسود ويمزج مع البيج أو البني أو كما يسميه البعض الأحمر، بينما يأتي كلب المالينو بألوان متداخلة كالأحمر في الأسود والأسود في الفضي والبيج في الأسود والبيج المتداخل مع الأسود بشكل خفيف. يلا بينا نبدأ التحدي. دورة الحياة. بيعيش كلب الروتوايلر من 8 ل 10 سنين، بينما يعيش كلب المالينو من 14 ل 16 سنة. وبكده يتغلب كلب المالينو في فترة الحياة. الصحة العامة. الروتوايلر في العام هو صحي ولكن معرض لبعض الأمراض، وبيكون أكثر عرضة لمرض البارفو إذا لم يحصل على تطعيماته في الوقت المناسب، كما أنه معرض لأمراض تشوهات مفصل الفخذ والكوع وبعض مشاكل حساسية العين. أما كلب المالينو على الرغم من تمتعه بصحة جيدة، إلا إن ده ما يمنعش إنه معرض لأمراض تشوهات مفصل الفخذ وتشوهات الكوع وبعض مشاكل حساسية العين. وبكده نقدر نقول المالينو يكسب. الذكاء. كلب الروتوايلر في آخر تصنيف تم وضعه في المستوى التاسع كأكثر الكلاب الذكية في العالم، وده بسبب حفظه للأمر بعد 5 مرات من تكراره. أما كلب المالينو فيعد من الكلاب الذكية جدا ومن أصحاب التصنيفات الأولى في الذكاء بين الكلاب. وبكده نقدر نقول الروتوايلر يكسب كأكثر ذكاء. العاطفة نحو العائلة. كلب الروتوايلر عطوف جدا مع العائلة ومن الكلاب المخلصة ليهم بشكل كبير، وبتشعر بالملل الكبير في حالة غيابهم. وأيضا كلب المالينو من الكلاب المحبة جدا لعائلتها، واللي من الممكن أيضا أن تكلفها ببعض المهام اليومية للعائلة. وكده نقدر نقول الاتنين متساويين. المعاملة مع الأطفال. الروتوايلر وفي جدا مع الأطفال، خصوصا لو تربى ونشأ معهم من صغره، ورغم ذلك يجب أن يكون تحت الإشراف والانتباه بسبب كبر حجمه وقوته البدنية. وأيضا كلاب المالينو من الكلاب المحبة للبشر بوجه عام والأطفال بشكل خاص، ولكن بسبب إنها كلاب بتحمل طابع الحراسة والغيرة يجب أن تكون تحت الإشراف. وهنا نقدر نقول الروتوايلر يكسب. ودهم نحو الحيوانات والكلاب. كلب الروتوايلر من الكلاب المتقبلة للحيوانات، ولكن ليس بالشكل الكامل، ولكن في حالة العزل عنهم هيكون عدائي أيضا مع الحيوانات الأخرى. أما كلب المالينو مش من الكلاب المحبة للحيوانات والكلاب بشكل قوي إلا إذا نشأت معاهم من الصغر، وده بيرجع نتيجة التدريب الخاطئ أو نشأتهم في بيئة تميل للعنف.
وبكده نقدر نقول الاتنين متساويين. التكيف مع العيش داخل الشقة. كلب الروتوايلر بيحتاج للخروج بشكل منتظم لتفريغ طاقته الزايدة، وفي الحالة دي بيتكيف ويصلح للعيش داخلياً، ولكنه صعب تواجده داخل الشقق صغيرة الحجم. أما كلب المالينو من الكلاب اللي ما ينفعش تعيش في مكان ضيق أو متوسط، وده بيرجع لنشاطها الزايد، وإنها من الكلاب اللي بتحب القيام بمهام بشكل مستمر، لذا لا ينصح بتواجدها داخل الشقة. وهنا نقدر نقول الروتوايلر يكسب. مستوى الطاقة. الكلبين عندهم طاقة عالية جدا، واللي بتجعل منهم كلاب مميزة ونشيطة، ويمكن توظيف طاقتهم في عدة مهام مختلفة. وهنا نقدر نقول الاتنين متساويين. للملاك المبتدئين. الاتنين من الكلاب القوية والتي لديها طاقة عالية وتحتاج للتدريب من الصغر، وصعب قيادتهم بالنسبة للمالك المبتدئ. ولكن لو بتفاضل بين الاتنين هيكون المالينو أكثر تقبل من كلب الروتوايلر. النوعين لن يوصى بهم للمبتدئين. سهولة التدريب. كلب الروت رغم انه من الكلاب الذكية جدا، الا انه من الكلاب اللي بيفضل تدريبها من الصغر، وللوصول لأعلى مستوى من التدريب يجب تدريبها على الانتباه لأكثر فترة ممكنة. وأيضا كلب المالينو من الكلاب الذكية واللي بتملك نشاط عقلي ملحوظ يمكن توظيفه، وهي أيضا من الكلاب اللي بتميل لإطاعة قائدها، واللي مش هتحس معاها بأي صعوبة في التدريب. وهنا نقدر نقول المالينو يكسب. سهولة التنظيف. الكلبين من الكلاب صاحبة الشعر القصير، واللي بيسهل تنظيفهم وتسريحهم بكل سهولة دون أي تعب أو عناء. وهنا نقدر نقول الاتنين متساويين. القدرة على الحراسة. كلب الروت من الكلاب الجيدة في الحراسة، وعنده قدرة عالية على التعامل مع أي دخيل مهما كان حجمه، وبيملك جراءة تخليه يتغلب على خصمه بسهولة إذا حسن تدريبه. وأيضا كلب المالينو من الكلاب الحارسة بالفطرة، وكمان من الكلاب ذات المهارات الخاصة، واللي بتجعل رجال الشرطة يستخدموها هي الأخرى في الكشف عن المتفجرات والمخدرات وتتبع الأثر والحراسات الخاصة. وهنا نقدر نقول الروتوايلر يكسب. النباح والعواء. الروتوايلر ما يعتبرش من الكلاب النباحة بشكل دائم، وهي تنبح في الغالب لوجود سبب ما كالإحساس بالخطر أو القرب من مساحتهم الشخصية، وهي إحدى الكلاب اليقظة. أما المالينو فهو من الكلاب النباحة رغم إنه برضه من الكلاب اليقظة، ولكن هنا هيكون النباح ليه سبب، مثل وجود شخص غريب أو الشعور بشيء غير مألوف. وهنا نقدر نقول المالينو يكسب كأقل نباح. تحمل الوحدة. الاتنين من الكلاب التي لا تحب الوحدة وتحب العائلة، ولا يفضل تركها وحيدة لفترات طويلة. ولكن لو بتفاضل ما بين الاتنين فهيكون المالينو أكثر تحمل الوحدة من كلب الروتوايلر. وهنا نقدر نقول المالينو يكسب. تحمل البرودة. الاتنين من أصحاب المعاطف القصيرة، واللي بتكون أكثر عرضة للبرودة عن غيرها من الكلاب اللونج هير. ولكن هنا المالينو عنده قدرة أعلى من الروت على تحمل درجات البرودة. وهنا نقدر نقول المالينو يكسب. تحمل الحرارة. كلب الروتوايلر من الكلاب التي لا يمكنها التواجد في الأماكن الحارة لفترات طويلة، وهي أيضا من الكلاب سريعة الإصابة بالاحتباس الحراري.
ولكن هنا كلب المالينو عنده قدرة أعلى على تحمل درجات الحرارة، ولكن لا ينصح للاتنين بالتواجد تحت إشعة الشمس المباشرة لفترات طويلة. وهنا نقدر نقول المالينو يكسب. متوسط سعر الكلبين. كلب الروتوايلر بيبدأ سعره في مصر من 2500 جنيه إلى 9000 جنيه، ويصل سعر المستويات العالية منه من 10000 جنيه إلى 32000 جنيه. أما كلب المالينو بيأتي سعره في مصر من 3500 وحتى 8000 جنيه، وتأتي المستويات العالية منه من 13 وحتى 35000 جنيه. النتيجة النهائية: المالينو يكسب. انتظرونا في التحدي الجديد قريب جدا. ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناة عشان يوصل لكم كل جديد. سلام.